في كلام كتير جدا بيتقال لنا بيضايقنا قوي صح؟ اكيد. زي ايه مثلا الكلمه اللي بتضايقك انت؟ وانت مالك؟ انت ما بتفهمش. شت. يعني ايه شت بقى؟ في كلمات كتير بتضايق. مالكش دعوه. معلش انت فاشل. اشمعنى انت بارد. فوت علينا بكره. الفاظ ما ينفعش تتقال، معظم يعني من الكلمه الفاظ وسخه. مش ممكن. طنش. وحات امك. يا عم انت بتقول لي انا ولا ايه؟ لا عيب يا باشا. قول كده. لا عيب. يمان مثلا يعني راجل يعني. يمان دي بتضايق؟ انت كداب، انت هتصلح الدنيا. عيب. انت غبي. مستفز. يا حيوان هتضايق. بجد؟ شكرا يا حبيبي. بيس يمان. مش ممكن. كبر يا من الجزمه. اهدي. طب اهدي يا بنتي، اهدي. مش عارفه ايه تخلي الواحد يتعصب اكتر يعني. بتضايق مني. اه طب اهدي طيب. طيب اهدي وانت بتتكلمي. طيب ماشي يعني خليكي هاديه. ماشي اوكي. بلعات. ما تقولش الكلمه دي بقى عشان بتضايقنا يا حاج. بدك خس شويه. خس شويه؟ ده انا المفروض على فكره احرق نفسي، ده كلهم بيقولوا لي موت مش خس. قناة ايه؟ قناه السويس. سويس؟ ايه دي؟ ما جديدة يعني اعرفهاش دي؟ دي. اتمنى ان مفيش حاجه تضايقني خالص؟ خالص. بجد والله؟ والله بارد جدا ما تتخيلش يعني. انت بارد؟ جدا. انت بتتكلم يعني انا لو قلت لك يا بارد مش هتتضايق؟ اتضايق منك انت عشان ما اعرفكش، لكن لو حد صاحبي مش هتضايق يعني اكيد. كلمه بارد بتضايقك؟ لا ما بتضايقنيش. يعني انا قلت لك يا بارد هتتضايق؟ لا مش هتضايق. لازم الواحد يستخدم المواقف والنجوميه وكده. ولا بقيت نجمه خلاص؟ خلاص اشتهرت. طيب قولي لي ايه؟ مش بقولك اشتهرت خلاص. اشتهرت؟ شهروني. اشتهرت؟ اه اصلا كلمه اشتهرت دي في حد ذاتها تشهرك. ربنا يخليك ربنا يخليك. بيقول لك المصري بيعرف يعمل اي حاجه صح؟ ايوه. تعرف تمثل؟ ايوه ميسي. تعرف تلعب كوره؟ ايوه. بجد والله؟ ايوه والله. تعرف تغني صح؟ ايوه. اصلا هو ده مش موضوع حلقتنا، بس انا حسيت انك المصري اللي بيعرف يعمل كل حاجه. ايوه. مصر معروف بجبروته.